جيتكم produit باش يحل لكم برشا مشاكل، خاصة البنات اللي شعرهم bouclé. برسمي ال produit هذايا لازمني نحكي عليه. ال produit هو هذايا ال multifonctionnel من عند برازيليه. باش تقولوا لي علاش كبشت لي انا لازم نحكي على ال produit هذايا، شنو فيه spécial؟ هاو باش نعطيكم كل شيء ب les détails. ال produit هذايا جاي من ال gamme جابوراندي فورس، اللي هي c'est une gamme كاملة تلقاوها عند la marque برازيليه. وال gamme هذه العباد اللي عندها chute كبيرة نتاع شعر، ال gamme هذه تنجم تحل لكم problème هذا. نجيو لل produit multifonctionnel. علاش اخترت ان نحكي عليه؟ على خاطرو اسمه على جسمه multifonctionnel. هو يخدم en tant que après-shampoing، يخدم en tant que crème coiffante، معناتها البنات اللي شعرهم bouclé تنجموا تستايليو شعركم بيه، ويخدم زاده في ال co-wash. وكان ترجعوا بالفيديو اللي juste قبل هذه في السلسلة نتاع 30 produit تونسي في 30 يوم، باش قال لي انا déjà حكيت لكم على ال co-wash. juste بزيد نفسر لكم، راهو ال produit هذا تنجموا تستعملوه مثلا انت كل يوم تعوم وما تحبش كل يوم تقعد تغسل شعرك بالشامبوان، على خاطر tout simplement شعرك باش يشيح وما يجيش معناتها انك تغسل شعرك كل يوم بالشامبوان. تنجم تغسل شعرك بال produit هذا، والا كانك كل يوم تترينا شعرك يعرق وكل، اما يلزمك تغسله كيف كيف نجم تغسله بال produit هذا. donc يخدم en tant que après-shampoing، en tant que crème coiffante، ويخدم في ال co-wash. produit هذايا enrichi en biotine، اللي هو يعاون على الاخر باش تقوى الشعرة. وكيف كيف زاد فيه نبته جابوغاندي، اللي هي نبته تلقاوها كون شي في غابه الامازون في البرازيل، وتعاون على الاخر باش الشعرة تقوى. حاجة اخرى très importante en tant que crème coiffante، اللي هي ماهيش موجوده، راهي des produits تلقاهم عند des marques اخرين، اللي هي le fait اللي فيه filtre solaire. donc puisque فيه filtre solaire تنجم تحطو تخرج بيه عينيك مغمضه، شعرك يبدا محمي من الشمس. نجم حتى تستعملو معناتها قبل ما تمشي للبحر، على خاطر شي معناتها شي يحمي لك شعرك من السخانه نتاع الشمس. texture نتاعو ياسر باهيه، ياسر thick كيما تشوفوا. donc تنجموا تعملوا بها après-shampoing، تنجموا كيف كيف تحطوها على شعركم en tant que crème coiffante. انا تستيتها الحق ومشيت معايا مش normal. و not to mention اللي les produits نتاع la marque برازيليه راهم كلهم 100% naturels، donc ما فماش damage لشعركم. وتنجموا تلقاو لي déjà حكيت على les produits نتاعهم برشا في les vidéos القدام. I recommande ال produit هذايا، اي عبد يحب على un seul produit باش يعمل به plusieurs fonctions راهو عليه بهذا، على خاطر juste تشري هذايا وترتاح من انك تشري 3 produits différents. نعطيه 10 sur 10.